السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان في هذا الفيديو إن شاء الله، واللي غادي نحاولوا أننا نتعلموا فيها ال basics ديال Python، يعني عندهم علاقة بال algorithm. الناس اللي باغيين يمشيو يقراو l'algorithme مثلا شي فيديو ولا شي course ولا شي حاجة راها مزيان. حنا إن شاء الله غادي نطبقوهم الإخوان على ال Python باش حيت نحتاجو لها ان شاء الله من هنا لقدام. غادي نشوفوا ال functions، غادي نشوفوا ال conditions، غادي نشوفوا strings، ال methods. المهم غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج، على الاقل واحد 7 ديال les vidéos الاخوان نشرحوا فيهم هادشي، تفهم فيهم كيفاش كيتبناو les scripts اولا كيفاش كيتبناو les malwares، حيت ان شاء الله من هنا لقدام تقدر تلقى شي سكريبت ولا شي حاجه، خص على الاقل تكون فاهم واحد شوية l'algorithme، فاهم واحد شوية ديال Python باش تقدر تفهم هذاك السكريبت. وفي نفس الوقت في الرحلة ديالنا ديال تعلم Python الاخوان غادي نشوفوا بزاف ديال ال commands اللي غادي نخدموا بهم في ال terminal. okay، اول حاجة الاخوان واللي هي السي دي. هاد السي دي مثلا انا باغي ندخل، كيف كتشوف معايا مشيت هنا ل home، كاين عندي downloads، كاين عندي فيديو، كاين عندي music، كاين عندي بزاف ديال الحوايج. مثلا انا باغي ندخل لل desktop، غنمشي لل desktop وغادي ندير entrée، وحاليا انا راه كاين في ال desktop اللي هي هاد البلاصه، يعني اي folder كاين عندي هنا راه غادي يطلع. الا درت ليه ls غادي afficher ليا اي folder كاين عندي. okay، لما حاليا كاين عندي واحد ال folder اللي هو learning Python. وبالنسبة ل clear الاخوان هي باش كتمسح ال terminal ديالك. okay مزيان. المهم حاليا الاخوان حنا غادي نكريو واحد ال folder. انا ما غاديش نجي الاخوان نجي لهنا وندير create folder، يعني هادي راها باينة يعني graphical. حنا بغينا نحاولوا نخدموا بزاف بال terminal، حيت ان شاء الله من هنا قدام راه غادي تبقى غير بزاف ال terminal les commandes. المهم كاينه واحد اللعيبة اللي سميتها mkdir. mkdir، هاد mkdir الاخوان اللي هي make directory، يعني كتكري واحد ال folder. حنا غادي نسموه مثلا learn Python YouTube. okay، حاليا انا غادي ندير هاد directory في ال desktop، donc غادي ندير entrée وغادي تكري عندي، ها هي مزيان. المهم حاليا كرينا directory. الا درت pwd اللي هي print working directory كيعطيني المسار ديالي فين كاين. حاليا انا كاين في home Kali desktop مزيان. donc الا مشيت لهنا ال home اللي هو هذا ومشيت لل desktop ودخلت ال Python، راه هو هذا المسار اللي عندي هنا هو اللي هنايا كيف كتشوف معايا home Kali desktop. okay عفوا بلاتي، هنا home Kali desktop. okay المهم print working directory مزيان. المهم هادو اساسيات الاخوان باش تكون عارفهم. ما علينا. دابا الاخوان غادي نحاول انني نكري واحد ال file ديال Python باش اننا نقدروا نديروا اول exécution ديال واحد ال programme ديالنا اللي هو بسيط hello world. يعني اي langage الاخوان كت exécuter فيها هاد اللعيبة ديال hello world. okay، كاين اللي غادي يجي من هنايا وغادي يخدم بال mouse pad بحال هكا ويكتب الكود ديالو ويدير ديك الساعة save as و tranquille، ولكن حنا الاخوان غادي نخدمو بال terminal ديالنا. المهم غادي نجي غادي نديرو mouse pad كيف العادة وغادي نسموه مثلا script.python. الا درت دابا entrée الاخوان، عفوا بلاتي ندخل ال directory ديالي هو الاول cd learn python yt اللي هي هادي، غادي ندير clear وغادي ندير mouse pad وغادي ندير script.python وغادي ندير entrée. دابا الاخوان ها هو راه فتح ليا ال mouse pad ديالي مزيان، ولكن كاين واحد اللعيبة الا لاحظتوها هنا حاليا راه كيبان ليا ال terminal ديالي déjà خدام. ها انت كتشوف معايا، الا جاب الله مثلا كتبت شي كود ولا شي حاجة وما درتليش save وجيت لهنا مثلا، كاين اللي غادي يقول لي غادي ندير new tab ونخدم، ولكن المهم ضروري خصك تكون عارف هاد اللعيبة. جيتي مثلا درتي هنا بالغلط contrôle C راه غادي تسد لك ال mouse pad، شتيها. donc الحل ديال هادي الاخوان راه كاين واحد اللعيبة، نعاودو نديرو mouse pad script، كاينه end هاد ال symbole هذا. الا درت دابا entrée راه غادي يحل ليا، غنقول ليه yes وغادي يحل ليا ال mouse pad ديالي tranquillement الاخوان، وغادي يسد ليا ال terminal، يعني غادي يفتحو بلا ما يبقى terminal، عفوا اسمحوا لنا الاخوان، بلا ما يبقاش terminal خدام، يعني غادي يفتح لي ال mouse pad بلا ما يبقاش terminal خدام. okay مزيان. هنا نقدر ديك الساعة نجي نكتب الكود ديالي ونجي ن exécuter هذاك الكود ديال Python مزيان. donc ارانا الاخوان نحاولوا نديرو واحد سكريبت بسيط، غنديرو هنايا hashtag. نديرو slash bin، عفوا، /bin/python3. هنا الاخوان كنقول النظام ديال لينكس انني راني باغي نخدم بهذا البايثون 3. غادي نديرو save. اي نظام ديال كالي لينكس الاخوان راه تقريبا غتلقى فيه البايثون 3 déjà installé عندك في ال PC ديالك. الا جيتي درتي هنا بايثون 3 ودرتي --version غدير entrée، غادي يعطيك البايثون. okay، حتى الا درتي هنايا بايثون 3 بحال هكا راه غادي يعطيك البايثون هنايا. okay، مزيان. المهم حنا غادي نديرو exit، يعني ما كاينلاش installer ها ولا شي حاجه. donc مزيان الاخوان، هنا كيف كتشوف معايا الا درنا ls غادي يعطيني script.py اللي هو كرينا ديك الساعة بال mousepad ديالنا. المهم كيفاش دابا نقدر ن afficher واحد السطر و واحد string ونقدر ن exécuter عندي هنايا؟ المهم غادي نجيو غادي نديرو print، عفوا ماشي هنايا، غادي نجيو غادي نديرو print وغادي نديروها في ال brackets وغادي نديرو hello world. ما تنساش ت save ي. مزيان، هنا غادي نجي ندير بايثون 3 وغادي ندير السمية ديال ال file ديالي اللي هي script.python وغادي ن exécuter. هنا كيف كتشوف معايا راه دار hello world. مثلا باغي ن afficher عاوتاني message اخر مثلا وغادي ندير هنايا test. okay، ما تنساش دير save وغادي تجي لهنا غادي ت exécuter نفس ال plan، script هو غادي afficher لك test. مثلا انا باغي ندير واحد السطر اولا واحد ال espace بين hello world و test. كاينه واحد اللعيبة اللي هي print، نفس ال plan الاخوان، وغادي نديرو /n. المهم الناس اللي déjà خدموا بال C وداكشي راه غادي يعرفوا هذا ال plan هذا. دابا الا جيت exécuter ت غادي يطلع ليا واحد l'espace هنا. المهم هذا هو ما يخص الاخوان ب strings، يعني كيفاش ت afficher مثلا واحد string بحال هكا print. تقدر ت afficher حتى ال number الا بغيتي، print دير هنا مثلا 10، نديرو s، نحاولو نديرو clear، غاد afficher هنا، غادي afficher لك الرقم اللي هو كتبنا هنا print اللي هو 10. وهذا الاخوان هو بما يخص strings. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.